السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيفكم؟ الله يحميكم. رجعت لكم بوصفة جديدة وطبخة جديدة لتاخذ إعجابكم وتدعوا عليها كتير. وعم نحكي على الكباب وفصل الكباب. هلا حنساوي كبة مشمشية. هي كبة مشمشية شامية عريقة أصلية، تعلمتها من أمي الله يخلينا إياها، وكتير بدها تعجبكم وتساووها سهلة كتير، ما بدها شيف. أنا حاطط لكم الأغراض شلون بدنا نساويهم بعدين نجمعهم مع بعض. فبالنسبة بدنا لحمة موزات مثلا كبيرة، او بعظم او بلا عظم. بتسلقوها بعد ما تقيموا زفرتها، بعدين بتحطوا لها توابل. عندكم جوز الطيب، فلفل، ملح، ورق غار، بصله، عندكم هيل وقرفه. بنحط لها شوي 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 على الماشي، نص معلقه نص معلقه على الماشي الميه مشان اللحمه تستوي بطنجات البخار وتاخذ من النكهه. تستوي بنقيم اللحمه على جنب. عندنا الفول المقلى بدنا نساويه، هو كزبره نقليها مع توم مع الفولات. شايفين شلون؟ نحط لها شويه ملح وبهار. هاي الفول المقلى. وبعدين عندنا الكبه اللبنيه. الكبه اللبنيه هي عباره عن اقراص الكبه اللبنيه. هي مثل الكبه العاديه، عرفت شلون؟ محشيه، بس شو محشيه؟ محشيه لحمه مع دهنه وبصله وبعدين جوز. عندنا اللبنات. هلا اللبنات نطبخهم، نحط لهم نشا مع بيضه. اللبنات انا حساوي كليين. عرفت شلون؟ هي ورا الغار، هي البصله كامله نحط لها معلقه صغيره ملح، ربع معلقه ورشه فلفل ابيض، فلفل عادي بيمشي حاله، رشه جوز الطيب، رشه هيل مطحون، عندكم كمان كبير بصير، ورشه قرفه. بنحركها ونغطي عليها. نقول بسم الله. اشتغلت. هلا مي مغليه، بنحط فولات 5 دقائق، بنحط لهم معلقه سكر مشان يطلعوا حلوين. بعدين بنقيمهم بنحطهم بحمام بوز مشان رأسا تكش القشره تبعهم ونقشرهم. نحط القشره على جنب، ما بدنا القشره. بنحط زيت زيتون شي معلقتين 3 معالق على النار. بنحط تومات، بعدين بنحط الكزبره خضرة فريش او مفرزه معلش. بنحط الفولات 5 دقائق تمام. نحط لهم شويه ملح، شي نص معلقه صغيره. على البارد بنحط اللبن. هلا بنحط له معلقتين نشا 2 على البارد سكروا، وبيضة كمان على البارد. على البارد مشان يدوب النشا. بنشعل على النار، على نار دون وسط بشوي. بندمع بنحرك بمعلقة مشان ما ينتزع اللبن. وقت يغلي اللبن بندوق اللبن مشان نشوف اذا بده ملح. بده ملح. نحط له معلقة، وهي فلفل ابيض مشان ما يغير لون لبنات، شي درة يعني. بنحرك الكبة اللبنية قبل ما تحطوها باللبنات. إذا عندكم عودة مشان إيش؟ مشان تثقبوها 1 أو 2. هي خلصت اللحمة. هلا بنسقط كبايات على المهلنا وحدة وحدة. انتبهوا على ايديكم، اللبن صار سخن. هلا إذا بدكم كبة لبنية هي جاهزة بقى، شو بتحطوا لها؟ بس بتحطوا لها طرخون بتصير كبة لبنية جاهزة. ها هي الكبة اللبنية. اللي بيقول لي شو بدي أعمل كبة لبنية، هي الكبة اللبنية. شو بنساوي الكبايات؟ برجيكم شلون. هلا كبه مشمشيه نحط لها الفولات واللحمات. هلا بنحط اللحمه، ناخذ معلقه مشان ناخذ بس اللحمات. حطينا اللحمات جواتها والفولات مع الكزبره والثوم والزيت تبعها.
وهلا دقيقتين ثانيات نطفي تحتها، وهي طفينا تحتها وهلا بنحطها بصحن تقديم. وهي اطيب كبه مشمشيه، ان شاء الله تجربوها وتعجبكم، تدعونا ولا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. واللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.